انا كنتمنى هادشي يكون كذوب، حيت ما يمكنش. غادي نمشي معاكم من الاول. تعويضات الرئيس وذوي الحقوق من المستشارين شحال دايرين لهم؟ 250 مليون. مصاريف النقل الرئيس والمستشارين داخل المملكه، يعني هذا الرئيس هذا باش يتنقل داخل المملكة 220 مليون. والمصاريف النقل ديال الرئيس والمستشارين ديالو بالخارج دايرين لهم 65 مليون. ومصاريف النقل الرئيس والمستشارين داخل المملكة، هنا الحماق، هنا غتحماق، 70 مليون. دابا المصاريف ديال النقل الرئيس والمستشارين داخل المملكة 220 مليون. وفي نفس الاخر شنو الميزانية كي تتوزع؟ هذه بغات تحمقني، بغيت غير نفهمها. كنتمنى تكون كذوب يا ربي، حتى هادشي خارج من عندهم، هادشي خارج من عندهم، هادو فلوس خارجوا، هادي ميزانية. عاد غادي نجيو للداخله وتشوف عاوتاني الملاير كي دايرة ديال الداخلة. الغريب في الامر اللي غيحمقني دايرين المصاريف، انت هي كتبان لك في الصورة هنايا، مصاريف النقل الرئيس والمستشارين، مصاريف النقل الرئيس والمستشارين بالخارج، مصاريف النقل الرئيس والمستشارين بالداخل، مصاريف مهمة بالخارج للرئيس والمستشارين 20 مليون. هانت غيتنقلوا برا ارض. انا صراحة كامل الخشيبات دابا هذا الرئيس والمستشارين ديالو الا بغاو يخرجوا من العيون على برا غنخصصنا لهم ميزانية ديال شحال؟ 65 مليون. ولكن بلاتي الا بغاو يخرجوا في مهمة، ماشي في النقل، في مهمة بالخارج 20 مليون. شنو هي هادي وشنو هي هادي؟ الله اعلم. شراء التحف الفنية.